السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل دونات، بس مش أي دونات. اليوم بدنا نعمل دونات الزهر بشكل جدا رائع، شكل مختلف وجديد وطعم كتير لذيذ. من دون ما أحكي كتير، لحاله هو الفيديو بيحكي. شايفين كيف القوام من جوا، كيف شكله للعجينة، كيف اخده هيك طراوة، اخده استواء، منا معجنة أبدا معنا، وشكله جدا رائع. خلونا دغري نبلش. أول شي بدنا نبدأ بتحضير العجينة. بيلزم لنا كوبين ونصف من الدقيق أو الطحين المنخول. بدنا نضيف عليهم 3 ملاعق كبار من السكر. بالإضافة للسكر بدنا نضيف ملعقة ونص صغيرة من الخميرة الفورية. منضيفها مباشرة على الطحين وعلى المكونات الجافة للخميرة الفورية، ما في داعي نضيفها مع السوائل أول شي. بالإضافة لرشة من الملح، وبدنا نخلط المكونات الجافة مع بعضها. هلأ منحطن على جنب، وبدنا نجهز المكونات السائلة حتى نضيفها على الطحين والخميرة والسكر. عندي هون 150 مليلتر من الحليب الدافي، ما يكون ساخن أبدا، بس بدنا اياه دافي. يعني بيطلعوا نصف كوب زائد ملعقتين كبار حتى 3 ملاعق كبيرة، يعني بتضيفوا حسب الحاجة. بالإضافة لبيضة بحرارة الغرفة بدنا نضيفها على الحليب ونخلطها فيها بشكل كامل. يعني هون انتو استعملوا نصف كوب من الحليب وضيفوا عليه ملعقتين كبار. وفي حال بعدين انتو عم تعجنوا حسيتوا بدكن ملعقة او ملعقتين او اكتر شوي حسب نوع الطحين، بتضيفوا شوي شوي حتى تحسوا انها لينة معكن. هلأ ضفنا المكونات على الطحين والخميرة والسكر، وبدنا نضيف عليهم 3 ملاعق كبار من الزبدة بحرارة الغرفة، ومنعجنها مع المكونات حتى تكون معنا عجينة لينة ومتجانسة مع بعضها. هون بهيدي المرحلة بس تبلشوا تعجنوا دغري حيبين عليكن إذا بدكن ملعقة أو ملعقتين من الحليب حتى شوي يخففوا القوام ويخلوها لينة على بعضها. وممكن ما تحتاجوا إذا نوع الطحين عندكن ما بده. أهم شي بهيدي العجينة بدنا نعجن منيح. هلأ بس عم جمعها على بعضها، وبعدين ححطها على رخامة وأعجنها منيح لمدة 10 دقايق حتى 15 دقيقة لتحسوها صارت لينة وإخدة قوام حلو. شايفين هلأ كيف قوامها قبل العجن؟ حتشوفوها هلأ بعد العجن كيف حتصير لينة وكيف حيصير هيك قوامها أحلى. هلأ منحطها على الرخامة. بترشوا طحين إذا احتجتوا، بس إذا مش محتاجين لأنه في زبدة بالعجينة فما بنحتاج إن نضيف كتير طحين. دغري هيك بتكون لينة وشوية هيك مدهنة على الإيد بشكل خفيف. بدنا نعجنها بهيدا الشكل 10 دقايق حتى 15 دقيقة حتى نوصل لهيدا القوام، قوام لين وطري وخفيف، منه قاسي ومنه هيك منه متماسك على بعضه. لازم تكون العجينة متماسكة بهيدا القوام. حتى كمان انتو عم تعجنوا، اذا حسيتوا عبالكم ضيفوا اسا ملعقة كبيرة من الزبدة فيكن ضيفوها انتو عم تعجنوا من برا على العجينة. كمان هيك بتخليها لينة اكتر وبتسهل العجن عليكم اكتر. شايفين العجينة شو حلوة؟ العجينة كتير لينة وطرية وكتير حتعطينا نتيجة حلوة وما بتشرب ابدا زيت عنا. حطيتها بوعاء ممسوح بالزيت، غلفتها بالنايلون، وفوق النايلون بنحط قماشة، وبدنا نتركها من ساعة لساعة ونص حتى تتخمر وحتى هيك يزيد حجمها منيح. إذا الطقس عندكم مشوي حتلاحظوا إنها تخمرت بشكل سريع، بس إذا الطقس بارد حتطول شوي، فحطوها بمحل دافي لحتى توصلوا لهيدا الشكل. منفرغ منها الهواء ومنبلش نشتغل فيها. هلأ شايفين هيك بعد التخمير العجينة كمان بتصير لينة اسا اكتر عنا وبتاخد قوام احلى. كتير هيك بتصير حلوة بالايد والشغل فيها سهل. هالعجينة كتير الشغل فيها حلو، بتكمش على بعضها. اذا بدنا نسكرها على بعضها بتسكر برياحة، ما بتعذبنا ابدا، لينة وبنفس الوقت ما كتير عم تلزق بين ايدينا. عجينة كتير بنصحكم تجربوها، كتير حتنبسطوا فيها ان شاء الله. حطيت شوية طحين ونحط العجينة. هلأ حقسمها قسمين حتى يسهل علي قسم القطع يلي بدي أعملهم بالدونات. نقسمها لنصين بهيدا الشكل، وطبعا انتو فيكن تقطعوها حسب الرغبة بأي شكل بترغبوا حتى تحصلوا على كرات متساوية بالحجم. يعني أهم شي عنا انه بدنا آخر شي الكرات اللي بدنا نعملن ونشكلن يكونوا قد ما فينا متساويين بالحجم. إذا عنا ميزان منزينن على الميزان، وإذا لأ منحاول قد ما فينا على النظر نشكلن انهم متساويين مع بعضن.
لأن نحن حنقليهم كلياتهم سوا، فما بدنا قطع أكبر من قطع بكتير كرمال ما تستوي اشياء قبل اشياء. هلأ كل قطعة حمدها بهيدا الشكل حتى قطعها للقطعة المطلوبة. تقريبا الوصفة بتعملنا من 10 ل 11 قطعة من الدوناتس. أول شي بقطعن على النظر، بعدين على الميزان بظبط الوزن حتى يكونوا متساويين كلهم. بشيل من القطعة اللي أكبر بحط على القطعة اللي أصغر شوي حتى يكونوا متساويين، ومنشكلهم كرات بهيدا الشكل. لازم يتشكلوا عنا كرات حتى يصير سهل التشكيل بعدين، ويطلع هيك الشكل متناسق مع بعضه وما في اشياء طالعة لبرا يمين وشمال. وللي بده يستعمل الميزان، وزن كل كرة عندي هون 55 جرام. هلأ صاروا جاهزين حتى نشكلهم ونشتغل فيهم. وهلأ بدنا نشتغل بكل كرة نشكلها لنحصل على شكل الزهرة. بس أهم شي الكرات الباقيين نكونوا مغطيين عليهم بمنشفة أو قماشة حتى يضلن طريين ويحافظوا على قوامهم. هلأ كل كرة منمدها بهيدا الشكل حتى نحصل على شكل طويل. الطول تقريبا 60 سنتيمتر. بنصحكم يكون الطول هيك مش أقل بكتير، لأنه بس يكون أقل بتصير قطعة الدونات أسمك بمنيح، وبس تكون أسمك بصير هيك تشكيلة ما كتير حلو، وبتطلع كمان بس تتخمر معنا أسهم بعدين أكتر بتطلع كتير سميكة وبيطلعوا كتير فايتين ببعضهم. فبس يكون الطول تقريبا 60 سنتيمتر فبتطلع هيك العجينة منا كتير سميكة ولا إنها كتير رقيقة وحتفصل على بعضها، بتطلع هيك متوسطة مثل ما شايفين. ومنبلش نلفها. عملتها بهيدا الشكل، منلفها من أول جهة، نترك أول جهة على جنب لحالها، ومنبلش كمان تاني جهة حتى نوصلهم ببعضهم. الحلو بهيدي العجينة انه متماسكة على بعضها ما عم تلزق معنا، فبتخلينا نشكل هيدا الشكل بسهولة من دون ما نتعذب. مثل ما شايفين هلأ بس يوصلوا مع بعضهم ويلتقوا بدنا نلزقهم او هيك نوصلهم ببعضهم، نكبس عليهم حتى يلزقوا قطعتين العجين ببعضهم. بس اهم شي من تحت مش من فوق، يعني ما بدنا شكل الزهرة من فوق يطلع هيك فيه نتوء من فوق، بدنا اياه من تحت نتأكد انه مسكر منيح. وكمان بعد التخمير اسنا حنسكره مرة تانية. شايفين شكلها شو حلو؟ هلأ بدنا نتركها على جنب حتى تتخمر ويزيد حجمها أكتر مشان تطلع معنا هيك هشة وتطلع طرية وخفيفة، بس تنقلها ما تطلع معجنة وطقيلة. حطيت كل قطعة على ورقة زبدة حتى بس تتخمر اتجنب اني ألمسها كتير، ودغري حطها بالزيت. هيك منصير دغري بس منشيل الورقة ومنحطها مباشرة على الزيت. وهلأ تركتن يتخمروا تقريبا 30 دقيقة أنا ومغطاية عليهم لحتى يوصلوا لهيدا الشكل. هيك يزيد حجمهم يتضاعف حجمهم كتير بيعطونا نتيجة أفضل، بس نتركن يرتاحوا قبل القلي. وفي حال الطقس بارد عنا بياخدوا وقت بالتخمير أكتر من 30 دقيقة، يعني على النظر ببين علينا. هلأ لتحمية الزيت حميته حتى وصل لدرجة حرارة 160 مئوية. وفي حال على النظر بدنا نحميه، أهم شي إنه ما نحميه بشكل كتير كبير، بدنا نحميه بدرجة إنه ننزل فيه قطع الدوناتس ويكون في فقاعات خفيفة حوالين الدوناتس بهيدا الشكل. شايفين كيف؟ يعني الزيت منه كتير حامي بشكل يخلي لونهم كتير غامق، بدنا لون ذهبي خفيف وحلو. شايفين الزيت كيف هيك عم يعمل فقاعات خفيفة، يعني منه مثل ما منحط البطاطا المقلية مثلا بيكون هيك الزيت حيفور عشوي. بدنا هيك الزيت القلي يكون متوسط، يعني لانه كتير خفيف ولا انه كتير قوي، حتى تاخد لون ذهبي عنا بهيدا الشكل. وبنقلبها على الجهة التانية. الدوناتس ما بيطولوا عنا دقيقتين على أول وجه تقريبا، نقلبن على الوجه التاني كمان حتى ياخدوا هيك لون ذهبي خفيف، ونرفعن فورا. ما بنخليهم كتير حتى ما يصيروا كتير قاسيين عنا وياخدوا لون داكن. وبس نوصل للون المطلوب نرفعهم من على الزيت فورا ومنحطهم على ورق لامتصاص الزيت، وبعدين منشيلهم ومنزينهم بالتزيين اللي منرغبه. حنعمل بالفيديو تغليفة السكر والقرفة. لكل نصف كوب من السكر بيلزم لنا نصف ملعقة صغيرة من القرفة، بنخلطهم مع بعضهم منيح ومنحط الدوناتس فيهم ومنغلفهم هن ودافيين. منغلفهم من كل الجهات وبيصيروا جاهزين عنا. شايفين هاللون الذهبي شو حلو؟ شكلهم جدا جدا رائع. عائلتكم وضيوفكم حينبهروا بهيدي الوصفة ان شاء الله وبالطعم كمان. وتركت السادة على جنب حتى تشوفوه كيف هيك اخد لون ذهبي. فيكم تحطوا اللي بدكم اياه على الدوناتس، بتحطوا اي تزيين واي طعمات انتو بتحبوها.
واكيد مثل ما عودتكم دايما باي وصفة بحب ورجيكم كل قطعة كيف شكلها من جوا، كيف اخذ القوام، حتى تشوفوا التفاصيل من جوا كيف ناجحة معنا، كيف الوصفة كتير ناجحة ومضبوطة وبتعطينا هيك قوام رائع عن جد. كتير كتير عجينة ناجحة، كتير الشغل فيها حلو، ما بتعذبنا بالتشكيل، بتعطينا نتيجة كتير حلوة. المهم نلتزم بكل الخطوات والتفاصيل، وبتحمية الزيت تكون حرارة الزيت كمان منيحة لأنه بتلعب دور كتير مهم. في اشياء بس نشوف قوامها على النظر من جوا كيف لحالها بتبين قديش ناجحة، لحالها مبينة هيدي الدوناتس عن جد قديه لذيذة وقديه بتشهي. هيدا المنظر بدوب، منظر جدا رائع، ذهبية من برا، اخده قوام رائع مع هالتغليفة السريعة، ومن جوا استواء وخفيفة. عن جد وصفة جدا رائعة وكتير بنصحكم تجربوها. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.